منكم جزاء ولا شكورا. صدق الله العظيم. في هذا اليوم يوم الجمعة 27 من شهر فبراير عام 2026 للميلاد، دير البلح مدرسة خديجة، نتقدم بجزيل الشكر والعرفان إلى الإخوة في أحباب باكستان على هذه الخدمة الطيبة، على الخدمة رقم 698 في تكية إطعام وتوزيع وجبات الطعام للنازحين من شمال غزة ورفح والمناطق الحدودية بتبرع كريم من الإخوة في باكستان. نشكر الأخ عبد الله عادل من لاهور، بارك الله فيك وجزاك الله عنا خير الجزاء. أحباب باكستان لكم منا. ربي تقبلنا. عليكم عالقوة عليكم عالقوة دايم والثبات، يرضون بدمها. ألف شكرا.